تتواصل الأحاديث حول الأسماء المقترحة لتولي تدريب المنتخب الوطني الجزائري، خاصة مع اقتراب المرحلة القادمة التي ينتظر فيها محاربو الصحراء تحديات مهمة. ومن بين الأسماء التي بدأ تداولها نجد المدرب الجزائري سمير زاوي، الذي يعرف الكرة الجزائرية جيدا بحكم تجربته كلاعب ومدرب، ويعتبر من الأسماء التي يمكن أن تكون خيارا محليا لقيادة المنتخب. كما يظهر اسم المدرب سانشيز ضمن قائمة الأسماء المقترحة، وهو اسم أجنبي قد يكون مطروحا لخلافة المدرب الحالي في حال قرر الاتحاد الجزائري لكرة القدم التوجه نحو مدرب أجنبي. أما الاسم الثالث فهو البلجيكي توم سانفيت، المعروف بخبرته الكبيرة مع المنتخبات الإفريقية، بعدما سبق له العمل مع عدة منتخبات في القارة. لكن إلى حد الآن تبقى هذه الأسماء مجرد اقتراحات وتكهنات، ولا يوجد إعلان رسمي يؤكد تعيين أي واحد منهم مدربا للمنتخب الوطني الجزائري. ويبقى القرار النهائي بيد الاتحاد الجزائري لكرة القدم، الذي سيكون مطالبا باختيار المدرب القادر على قيادة المنتخب